العيد إن شاء الله في القدس الشريف بإذن الله سبحانه وتعالى بعد تحريرها من الصهاينة. يلا كبروا كبروا، الله أكبر الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر. ما اشتاق الناس إلى تلك الديار المقدسة، تحركت الأشواق وسالت بالدموع الأحداق، ذرفت العبرات. الله أكبر. ما اشتد الفرح حينما جاءت التأشيرات، فصدح الناس من شدة فرحهم بألوان التكبيرات. الله أكبر. ما توجهوا إلى تلك الديار بالطائرات والسيارات وأحرموا من الميقات. الله أكبر. ما لبوا تلك التلبيات المدويات: لبيك اللهم لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك. الله أكبر. ما دارت عيونهم فرحا برؤية الكعبة المشرفة بيت الله العتيق، فلم يشعروا من شدة وجدهم بأجسامهم، وكأنهم يطيرون إلى عالم الأسماء. الله أكبر. ما طافوا بالبيت سبعا ووضعت الملائكة أيديها بين أكتافهم: لقد غفر الله ما مضى من السيئات، فاستقبلوا ما بقي بالحسنات والطاعات. الله أكبر. ما سعوا بين الصفا والمروة، فكان سعيهم كعتق 70 رقبة من أنفس الرقبات. الله أكبر. ما باتوا في منى فنالوا أعظم منى. الله أكبر. ما حان الوقت إلى التوجه والصعود إلى ساحات عرفات، فجاروا إلى الله، جاءوا إلى الله تعالى بأحر الدعوات بمختلف اللهجات واللغات. الله أكبر. ما نفروا من عرفات وقد باهى بهم ربهم ملائكة الأرض والسماوات وغفر لهم جميع السيئات. الله أكبر. ما فاضوا إلى مزدلفة فتحمل الله عنهم حتى التبعات. الله أكبر. ما لملموا في جوف الليل الحصيات. الله أكبر. ما رموا الجمرات فكان في كل حصاة تكفير كبيرة من الموبقات. حديث. الله أكبر. ما ذبحوا. بعد ما خلصنا صلاة العيد والخطبة، ضاع عبد الرحمن وانا ويرك عم بستنى عبد الرحمن. يعني عبد الرحمن ضل معي وخديجة واسو راحت مع ماما. وين عبد الرحمن؟ وين عبد الرحمن؟ هذا جامع الرضوان بحلب، مش شهبة. دور على عبودي. وين عبد الرحمن؟ لا والله عبد الرحمن اخذ حذاء وكان حذاء موجود. وين راح عبد الرحمن هذا؟ عبد الرحمن طلع من الجامع، كان حذاءه موجود، بركة استنى. والله نشوف عبد الرحمن وينه. يا يضاع عبد الرحمن، شلون والله بدي اعيد من دون عبودي. وين عبد الرحمن؟ وين عبد الرحمن؟ وين عبد الرحمن؟ وين عبد الرحمن؟ مشكلة في زحمة كتير، شايفين الزحمة؟ وين راح عبودي؟ طلعت من المسجد ادور على عبودي. وين تقولوا راح عبد الرحمن؟ وين عبد الرحمن؟ وين عبد الرحمن؟ وينك يا عبودي؟ خديجة، خديجة، عملت بخير؟ خلصتوا صلاة؟ وين عبد الرحمن؟ خدوجة، شفتي لي عبد الرحمن؟ يا هلا بدنا ندور على عبد الرحمن انا واسو وخدوجة. يا راح عبد الرحمن، وين راح عبودي؟ طيب خليكم انتو هون، خليكم انتو هون، انا رايح لهنيك اطلع عليه بركي وين السيارة. وين رحت يا عبودي؟ يا الله شو بدي اقضي العيد هلا من دونك يا عبودي. شفتوا شي يا عبودي حبايبي الاطفال؟ رايح مكان السيارة، شوف طلع على عبد الرحمن. واخيرا لقيت عبودي. عبودي شطور عم بستناني محل السيارة. شفتوا عبد الرحمن؟ طلع واقف لحاله عبد الرحمن حزين. برافو يا عبودي، عم بستناني محل السيارة. لازم واحد يحفظ رقم هاتف الموبايل تبع امه او ابوه في هيك لحظات. لقينا لعبودي. ليش زعلان عبودي؟ أنا اتصلت وهلا ما جيت. تعال نروح هلا بدنا نروح نجيب ماما. تعال نروح ندور على ماما. رايحين انا وعبودي نجيب خديجة وماما وساسو. رايح. الله عبودي، والله يا عبودي أول يوم العيد ضيعناك يا عبد الرحمن، كنا بدنا نقضي العيد من دونك. لك بابا. شلون بابا، خفت كتير؟ لا ما خفت، ذنب السيارة هلا بتجي بتروح. بابا شو بتنصح الأطفال إذا ضاعوا شو لازم يعملوا؟ يوقفوا جنب السيارات أو يخبروا بابا وماما على التليفون إذا كان معهم موبايل. ما معهم موبايل بيوقفوا مثلا، بيتفقوا على مكان، مثلا نحن صلينا في هالمكان، بابا إذا ضيعتك وين أشوفك؟ بضل بستناك على باب المسجد، على باب القاعة، على باب إذا كان واحد مثلا رايح على حفلة عرس مثلا، يعني بتفق مع بابا، بابا في حد ضيعتك وين أشوفك بابا؟ بس ما لازم أغادر المكان لمكان أبعد. عبد الرحمن تصرف بحكمة، أنا منبهه من قبل إنه في حال ضيعنا بعض بنلتقى عند السيارة مثلا، فبنتفق على مكان بنلتقى. خدوجة، لا أنا هاينا خدوجة وساسو، خدوجة وساسو. لقينا عبد الرحمن، اعملوا bye bye. هاي ساسو عم تعملكم bye. اليوم كل عام وانتم بخير، اليوم كل عام وانتم بخير. خديجة كل عام وانتم بخير. من وين وين نحن؟ نحن دايما رضوان بحلب الشهباء. قولي bye. Bye. شو بتوجهي رسالة كمان للأطفال في فلسطين؟ الله سبحانه وتعالى هيك ينصرهم إن شاء الله. شو بتوجهي لهم رسالة بالعيد؟ العيد دكتور. ايش دكتور؟ قولي له إن شاء الله العيد الجاي. إن شاء الله العيد الجاي. إن شاء الله هيك تحرر فلسطين. إن شاء الله هيك نعيد فلسطين، نعيد فلسطين. ايه بنروح بنصلي صلاة العيد بالمسجد الأقصى. تروح تصلي صلاة العيد بالمسجد الأقصى إن شاء الله العيد الجاي، موافقة؟ وأنت عبد الرحمن؟ موافق. شو بتوجه رسالة لأطفال فلسطين؟ بحبهم. وشو كمان؟ شو بتدعي لهم كمان؟ الله يشفيهم بالصحة والعافية. والله كمان ينصرهم على عدوهم وعدونا إن شاء الله. إن شاء الله هيك صلاة العيد القادمة بإذن الله، صلاة عيد الفطر القادمة وين يا عبد الرحمن؟ في المسجد الأقصى بإذن الله. يلا وهيك وصلنا لنهاية حلقتنا، لا تنسوا تعملوا لنا like واشتراك و subscribe.